السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. على بالي بلي كاين اللي توحشني وسقساو عليا في لي كومونتير يسال عليكم الخير. صافي 2 موا ما بنتش. لا غالب كنت مشغوله ما بين الخدمه ما بين الاحداث اللي راه صاريه، دونك وما كانش عندي اونفي باش نفيلمي، دونك جبت روحي شويه على اليوتيوب. انا عندي هاد لاشين مين نكون مليحه وباغي نبارطاجي حاجه دونك نبارطاجيها، سينو دونك بلا ما نطول عليكم اليوم بغيت نحكي لكم على العطور. لا كوليكسيون تاعي بريسك كاع تبدلت، كاين دي بارفان جدد اللي دخلوا في لا كوليكسيون تاعي، دونك غادي نقسم معكم كاع لا كوليكسيون ولي بروشين فيديو ان شاء الله. غادي نحكوا على لي بارفان ديتي، لي بارفان ديفير، لي بارفان دو برينطون، لي بارفان بودري، اومبري، فلورال، لي بارفان بوازي. دونك غادي نحكوا على لي تيب دي بارفان. اليوم غادي نحكي لكم شا دخل جديد لا كوليكسيون تاعي. لا بلوبار تبدلوا، دونك بلا ما نطول عليكم نبدو ان شاء الله. لا ديسكريبسيون ما غاديش نحكي لكم على لي نوت، غادي نحكي لكم غير على لا سونتور ونحكي لكم لو ستيل دي بارفان اللي نبغيهم انا. ما على باليش هي شاك في عندها دي ان ستيل بارتيكولير تاع لي بارفان. كاين اللي تبغي الليجي، كاين اللي تبغي الفور، كاين اللي تبغي البودري، كاين اللي تبغي الفلورال، كاين اللي تبغي البوازي. دونك كل وحده وكيفاه لي بارفان اللي تحبهم. دونك بلا ما نطول عليكم نبدا بسم الله. دونك جي كونتي مي بارفان درك لقيت 23%، 23%. كاين اللي نستعملهم بكثره وكاين اللي عندي منهم الدوبل وكاين. دونك بلا ما نطول عليكم هادوك لي بريفيري توجور نغاردي ان فلاكون ريزيرف. دونك بلا ما نطول عليكم فصلت لي بارفان هادو اللي راني نستعملهم بكثره اون سو مومون هاد لا بيريود، وهادوك لي زوطخ اللي راهم دوطخ كوتي هادوك سي لي بارفان انتونس تاع ليفر. دونك باش نبدو بلو بارفان اللي استعملته البلوس وراه عندي ان فلاكون، سي لانتردي دو جيفونشي. هذا استعملته بكثره من اللي جاني وانا نستعمل فيه. دونك بالك راكم تشوفوا، دونك راه في تحت لا موتي، راه في لا موتي. دونك لو فلاكون دو 80. انا جينيرالمون لي بارفان يشدولي بيسكو سيرت ندير منهم بصح ماشي كاين اللي يدوش بلي بارفان. لو بارفان مي يكون اوريجينال دير غير دو بشيت يشد فيك. دونك لانتردي جيفونشي هذا ستان تري تري بون بارفان. لو بروميير جور بالك مي تحاولوا تشوفوا لي فيديو تاعي تاع لي بارفان حقرته بيسكو جاني في لا بيريود تاع الشتاء تاع ديسمبر جانفيي العام اللي فات. دونك حقرته، قلت حسيت العام الاول حسيته ان بارفان جاي فلورال، جاي ان بو ليجي. هو il est à la base de fleurs d'oranger. La plupart de mes parfums préférés انا نبغي لي بارفان à base de fleurs d'oranger اللي تكون فيهم زهرة البرتقال. دونك l'interdit de Givenchy هذيك لا بيريود كنت نستعمل فيه لي بروميير طون جاني يشبه دي فوا مي تحلي ان بارفان تميه بور لا بروميير فوا وتكوني دايره ان بارفان يشبه له. اللي ما عندهمش ان بودجي البنات سمحوا لي البنات مشيت بلات الباب. اللي ما عندهمش ان بودجي البنات في لا بروميير فوا والله اللي استعملته حسيت كان عندي ان بارفان تاع ايف روشي. يا ربي شا سموه داك لو بارفان ايف روشي سموه نيغولي. جاني يشبه لو بارفان نيغولي تاع ايف روشي. من بعد مي تقري لا كومبوزيسيون سا نغيان افوار. هذا الى باز دو فلور دورانجي. عندي هذا لو فلاكون هذا ان كوفري اللي تاع الكور لا 80 لا 80 ال لو 10 ml. وهذا لو فلاكون اللي راه عندي ريزيرف تاع الانتردي. دونك لو دوزيام بارفان اللي نبغيه وما نستغناش عليه سي هذا. بالك كاع لي فيديو تاعي تاع لي بارفان شفتوه وعاودتو. هذا سي لو بور بوازون دو شي ديور. هذا راني نستعمل فيه بلوس واحد 3 ans et demi 4 ans.
ما نستعملش بزاف لي بارفان، راه باقي فيه 26 امل، و بورطون هذا هو لو بارفان بريفيري نستعمله طول طون. دارنييرمون مي جات غادي تكمل لي لو فلاكون، جي رونوفلي، شريت واحد اخر، ها هو بيغ بوازون 100 مليلتر، راه جديده ماشي مقبوله. شريت واحد اخر، بعد نوريكم نقول لكم وين لي ماغازان اللي تنجموا تشريو ليهم لي بارفان، مالغري كو ديرنييرمون كلشي راه غالي. دونك وراه قليل لي ديور اي، راني نحوس على اديكت كانت عندي وبغيت نعاود نشريها ما تلاقيتهاش. دونك لو تروازيام بارفان اللي نستعمله بكثره وما نستغناش عليه، كملت هذا لو فلاكون، هذا سي لو تروازيام فلاكون. مي نقول لكم لو تروازيام فلاكون لو ليكيد جاي بايتي، راه باقي غير لي بايت في الفلاكون. لو تروازيام فلاكون سيتادير كو لو بارفان نبغيه. دونك انا باش نكمل ان فلاكون نقعد وين تحرى لو تروازيام فلاكون. دارنييرمون ما تلاقيتش لو دو تواليت اكسترا اوردينير دو الين، شريت الين الكبيره كاع لو دو بارفان لا 80 لو 90 ام هاد لو بارفان الين الي ا باز دو جاسمين ولامبر، العنبر والياسمين. ما تشموش ريحه العنبر، ميلونج يعطي ان بارفان اللي جو بونس امبوسيبل تكونوا ما شميتوش من قبل. كي سي ان بارفان جاي سكسي، ان بارفان اللي كاين اون كاتيجوري، كاين يا تبغيه يا ما تبغيش. تيري ميغولار يدير دي بارفان يا تبغيهم يا ما تبغيهمش. دارنييرمون كانت عندي اورا تاع ميغولار، حاجه واحده اخرى على الين. بصح كاع في لا كوليكسيون سي الين نبغي كاع لا كوليكسيون تاعها. ملو دو تواليت ماذا بيا دغنيغمون ان شاء الله راني نحوس على العود، الين عود لا تلاقيتها نشريها. ابار الموسك بزاف ما نميلهش، الين موسك جاي تري موسكي. دونك او دو تواليت اكسترا اوردينير هادي لو دو بارفان. لا ديفيرونس بين هادو لي دو، لو دو تواليت اكسترا اوردينير انا بيناتهم je préfère l'eau de toilette extraordinaire. L'eau de toilette ça veut dire pas باللي le parfum ما يشدش. انا مين كنت ندير لو دو تواليت يشد لي في لو كور تاعي، يشد لي كاع النهار والليل، وفي لي فيتمون شد جوسكا 3 جور 4 جور 5 جور مي تخليهم في دونك لو دو تواليت اكستراordinaire il est intense. لو دو بارفان على باليش ما فيش هذاك لو كوتي. لو دو تواليت فيه لو كوتي هذاك مي ديريه لو بارفان لو كوتي فري او ميم طون انتونس. ما على باليش كي ندير نفهمكم. لو دو تواليت فيه لو كوتي سيتروني شويه اكسترا اوردينير هادي. دونك لو دو تواليت تاع الين نورمال ما شمتهاش، راني نهضر لكم على هادي لو دو تواليت اكسترا اوردينير. هذا جو بونس با لا غادي نستغنى عليه في حياتي، كون نبقى نشري كاع لا كوليكسيون نشريها ان شاء الله. لو كاتريام بارفان اللي رانا نهضروا عليه اون سو مومون اللي راني نستعمله، راني نحكي لكم على لا بيريود تاع الصيف اللي راني نستعملهم. راني نقول على لي بارفان اللي هضرت ديجا عليهم، لانتردي هضرت عليه، اليان هضرت عليه. دونك لو بارفان اللي كنت نستعمله في هاد لا بيريود ديكوفريته سي لو ميس ديور، ميس شيري ديور. هذا لو بارفان امبوسيبل تلقوه، سي اون ايديسيون ليميتي لي ما راهاش بور لو مومون في المارشي. هذا عندي، هادو دو دخلوا دارنييرمون لا كوليكسيون تاعي. وعندي هذا لوط بارفان، هذا ميس ديور وهذا ميس شيري ديور. لا ديفيرونس بيناتهم لي دو، هذا il est intense, il est plus sucré que هذا il est fruité, chypré. هذا il est plus sucré et floral en même temps. لي دو شابين البنات. دونك ما غاديش نحكي لكم على لي نوت تاعهم. لو تروازيام بارفان اللي كمل لي وعاود هذا لو دوزيام ولا تروازيام فلاكون سي جادور دو شي ديور او دو بارفان. هذا سانسيرمون تساتوريت منه، دونك راه قاعد في لا كوليكسيون تاعي. سي لو دو بارفان. كاين ان بارفان عندي، ان سول بارفان تاع نارسيسو رودريغيز، سي هذا فلور موسك. سي ان بارفان اللي شوف لي بارفان تاع نارسيسو رودريغيز كاع فيهم هذاك لو فون موسكي تاع نارسيسو. مي شميت انا هذاك الروج وشميت البودغي لا بلوبار يبغوه.
مي شميت الغوج، شميت البودغي، الأومبري. أومبري دارنيغمون الأومبري هو اللي عجبني. وكاين نارسيسو فور هير او دو تواليت، هذاك النوار لو فلاكون هذاك راه عجبني. مي قريت لا كومبوزيسيون تاع لقيت بيان سور فيه لا فلور دورانجي. هذا سي ان بارفان تري كلاس، لا روز افيك لو فون تاع نارسيسو. اللي مجربين لو فون تاع نارسيسو يعرفوا لا سونتور. هذا انا ما يجينيش تري تري انتونس، مي كاين اللي يجيهم انتونس بالبزاف. دونك نكملوا مع لي بارفان اللي راني نستعملهم في هاد لا بيريود. في هاد لا بيريود جينيرالمون هادو هما كاع لي بارفان اللي نستعملهم في هاد لا بيريود. هادو هما ابار سا كاين لي بارفان اللي كنت جبت كاع لي بارفان اللي كانوا في التيغوار تاعي. لي بارفان شانيل هذا تاع ليفر، شانيل كوكو، ان بارفان تري انتونس. هذا امبوسيبل ديريه في هاد لا بيريود، يغمك. كوكو مادموزيل كاين يديره ربيع صيف شتاء، مي انا جو بريفير نديره في ليفر. هاو كوكو مادموزيل دو شي شانيل، هذا انا جو بريفير نديره في ليفر بويسكو سي ان بارفان سيرت إلي شويه جاي فلورال جاي، بصح إلي انتونس. كاين اون ديفيرونس بين هذا و نيميرو 5 اي لو كوكو شانيل. الاخرين كوكو شانيل نيميرو 5 جايين انتونس، مي هذاك كاين لا بلوبار لا ماجوريتي دي جون في يبغوه. لي زوتر بارفان اللي نديرهم في ليفر بكثره سي هذا لا نوي تريزور ا لا فولي. لا نوي تريزور د بارفان ديرنييرمون دخل لا كوليكسيون تاعي وما بقاش فيها بويسكو جاني تري تري انتونس. بورتون ديك لا بيريود اللي جاني فيها كنا في البدايه تاع الشتاء، دونك جاني تري تري انتونس. هذا اللي قاعدين نسوبورتيه جاي اباز دو لا روز، وجاي هذاك لو بارفان اللي يعجب ويبقى فيك كاع لا جورني، ما جايش هذاك اللي يغم يقتل. مي هذا هو لو بارفان اللي ما نقدش نستغنى عليه في لا كوليكسيون تاعي، سي هذا سي لو دوزيام فلاكون كارتي. كارتي لا بانتير دو شي كارتي. لوت بارفان ماشي لانتونس ماشي نوار ماشي، خاطش لا كومبوزيسيون تبدل. الاخرين كيما هذاك نوار ابسولو الى باز دو عود والخشب وكلش، هذا الى شيبري فلورال فيه لا فلور دورانجي توجور. وان بارفان تري تري كلاس. هذاك نديره غير في لي زوكازيون، نديره في العيد، نديره وما نمشيش بلاصه وما يسقسونيش راكي دايره كون بارفان. لي زوتر بارفان اللي نستعملهم هاد لي فلاكون راه مغبر في الشتا، سي هيبنوتيك بوازون. هيبنوتيك بوازون يلي تري تري انتونس. هذا ما تفوتيش، ما تكوني دايره تفوتي من طريق تقلبيها. هيبنوتيك بوازون il est à base d'amande hypnotique poison. فيه l'amande amère وفيه la vanille. كاين le parfum poison girl de chez Dior، هذا c'est un testeur شريته. poison girl de chez Dior هذا il est plus girl que l'hypnotique poison. و le pur poison هو le meilleur عندي في la collection تاع les poisons. كاين لو بارفان تاني اللي ما قدش نستغنى عليه، سي هذا. كنت باغي نعاود نرونوفلي لو فلاكون. هذا شريته ان كوفري لو بروميي جور، فيه لا مينياتور، فيه هادي تاع لا 80 وفيه لو لي كوربوريل. هادي وراه باقي فيها واحد 30 امل، ان شاء الله غيكمل لي نعاود نشريه. سي ان بارفان هذا تري سكسي، هذا اللي درته في لو جور تاع العرس تاعي. دونك لو ديرني بارفان اللي دخل لا كوليكسيون تاعي هو هذا لا بيل مي لوت بارفان انتونس. هو لو فلاكون تاع غير لو فلاكون تاعه البنات يعجب. بس هذا سي ان تري تري بون بارفان، جاي الا فوا جاي ان بارفان فلورال فرويتي وجاي شويه اومبري فلورال اومبري. وهذا اللي راه عندي سي لو بارفان لو ديرني تاع لابيل، ماشي هذيك لا بوتاي اللي جايه روز، هذه جايه نوار اي روج من تحت. لا توني تاعه البنات ما نقولكمش، انا درته افون نشريه. درته في اليد تاعي، توشالي شويه الجلابه، دونك قعد لي في الجلابه اون سيمين.
ستان تري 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 بون بارفان. دونك اللي لقاته ولا غير شميه، اللي تبغي لي بارفان فور كيما انا. لو دارني اللي ما حكيناش عليه كاع، هذا دخل لا كوليكسيون تاعي مي ما اوتيليزيتاش بزاف، سي شامباني تاع ايف سان لورون. هذا سي ان تري اونسيان بارفان اللي انتروفابل، ما راش بور لو مومون. هذا سي ان بارفان اللي جاي امبري شيبري اون ميم طون، كلاسيك. كاين ان بارفان تاني اللي ما هضرتش عليه، مانيش نستعمله بكثره في هذه المده، سي لو سي دو شي جورجيو ارماني. راه بقيت لي فيه نقطه، هذه لا 50، هذه راه عندي في واحد 5 6 هكاك. استعملته من بعد حبست نستعمله. راني باغي نشري سي باسيون انتونس، ماشي الباسيون نورمال، هذاك ما يشدش فيا انا بيسكو نبغي لي بارفان فور. دونك هذه هي لا فيديو تاع اليوم البنات، قسمت معكم لي بارفان اللي راهم عندي بور لو مومون، اللي راهم في لا كوليكسيون تاعي. كاين دو بارفان اللي ما حكيتش عليهم، كاين ماي بربري بلوش راه عندي، هذاك ستان بارفان تاع هاد لا بيريود شباب فلورال. وراه عندي شانيل شانس او دو تواليت تاني تاع هاد لا بيريود. شانيل شانس جاي شويه سيتروني شويه بوازلي شويه، والاخر الي فلورال. دونك هذه هي لا فيديو تاع اليوم البنات، بلا ما نطول عليكم. ما تنسوش تخلوا لي دي ميساج، دي كومونتير، نقرا كاع لي كومونتير تاعكم، وحتى نتلاقوا فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.